خوش طبيت، اما من دخلت انا بس اسمع صوت، هم ما يشوفون احد داخل بال room، بس هم بنية وولد. قلت لها حبيبتي راح اجيك للبيت. قالت له شو تدور تجي للبيت؟ قلت لها ها وشكم تسوون؟ كتبت لها بالخاص، قلت لها تراني فوقك. قالت صدق؟ قالت وينك؟ قلت لها موجود ترى. ها راح يجيك للبيت. هاي انجلطت. نعل على هذا سمع هيك، نعل على والديك حيدر جابك. ايه. هو شو اسمه؟ ايه اسكاري، كنت اسوي دقات. بس هي هاي سالفتك كملتها؟ شنو لازم؟ بيبر افتهمت شي بربك. احسن. خرب اني تعال بلا تشبيص.